وبداية مرزوق العتيبي من المملكة العربية السعودية. أول شيء مبروك للمنتخب القطري. الله يبارك فيك. يوم طالع حسن وميزه ويش قال؟ أكثر الناس قولك يا حسن قالته. راعي الكامري رجال مستور حاله، راعي الرنج ربك يعلم بحالته. ما درى ويش حط ولا درى ويش شال، يحسب ان المظاهر كلها فالته. ما درى ويش حط ولا درى ويش شال، يحسب ان المظاهر كلها فالته. راكب رنج ما في وسط جيبه ريال، الله اكبر على هالرنج وطلالته. المظاهر تعد من اكبر الاحتيال، كم يقين من اعماق الثقه شالته. لا نسب الزمان زالته، كم يقين من اعماق الثقه زالته. لا نسب الزمان ولا نسب الرجال، والليال القناع المرتدى شالته. يلا انك تطعمنا طعاما حلال خير من طلعة المبدأ وحوالته. السلام. صح لسانك وبيض الله وجهك على هالقصيدة. ابو سيف سم دربيل، يا مرحبا. سم الله عدوك. مساك الله بالخير. مساك بالخير يا ابو سيف. ايضا امسي على الحضور وامسي على المشاهدين الكرام. شكرا يا مرزوق لمشاركتك في الليوان ومشاركتك في مسابقتنا. الله يحييك. انت شاعر كبير وشاعر قلطة معروف على مستوى تقريبا الخليج والمملكة العربية السعودية، ومشاركتك لنا تعد مكسب لنا. احنا اللي نعتبر فائزين اليوم، انت وزملائك، يعني علشان ما اكون متحيز. وانا كذلك. اعجبني في قصيدتك هي تناول الموضوع بطريقة واضحة جدا يعني للناس. فعندك بيت يقول المظاهر تعد من اكبر الاحتيال، كم يقين من اعماق الثقة شالته. لا نسب الرجال، لا نسب الزمان ولا نسب الرجال، والليال القناع المرتدى شالته. شكرا على نصك الجميل يعني، وشكرا على مشاركتك. الله يحييك. اخوي موسى. ابو نايف. مرزوق قصيدة يدور فيها الإحساس بأن هناك تعبير قادم بعد هذا الحدث، بعد كل بيت يأتينا. عجبتني قافيتك، قافيتك اخترتها بطريقة جميلة جدا. عطتنا موسيقى أثناء إلقائك القصيدة. عجبني إلقائك أثناء أدائك القصيدة. الله يحييك. كنت متمكن من نفسك. من الأبيات اللي عجبتني في القصيدة: لا نسب الرجال ولا نسب الزمان، لا نسب الزمان ولا نسب الرجال، والليالي القناع المرتدى شالته. تصوير جميل جدا يدمج لنا حكمة معينة تأتينا بما وراء ذلك التعبير، ذلك الإحساس بما يحدث في المجتمع. أشكرك عليها. الله يحييك. أتعلم منكم أنا ما يحتاج. الله يحييك. مسيك الخير يا ابو معتق. مسيك بالنور والسرور. شرفتنا في قطر بين اخوانك وبلادك، وشرفتنا. الله يحييك. بلادي الثاني ما يحتاج. الله يحييك. عن النص طبعا واضح من النص انه نص تقليدي سهل ممتنع، اختصرت فيه فيه تكثيف على المعنى من خلال الواقع اللي نشوفه في حياتنا اليومية اللي يعيشه البعض للأسف. طبعا وصل المعنى وراح يصل الكل لأن فيه البساطة. طبعا الأبيات كلها أنا ما في أختار بيت لأنه متمم المعنى لبعضه. وعجبني البيت اللي المظاهر تعد من أكبر الاحتيال، كم يقين من أعماق الثقة زالته. أعتقد حتى النفوس تتغير. شاكر لك تحيات. الله يحييك. شكرا. شكرا مرزوق العتيبي من المملكة العربية